دونك نكملوا على الكور. دونك لا كونديكتيفيتي كما قلت لكم في الاول هضرنا على هذه البارتي هذه. قلت لكم لا كونديكتيفيتي ايتيغال كي فوا ان او فوا نو ان. مي ما نساوش بان لا كونديكتيفيتي راها الي دو حتى لي ترو، حتى لو ديبلاسمون دي ترو حتى هو عن كي كونتريبيو على لا كونديكتيفيتي ديال الكتريك ديال السيمي كوندكتور ديال. دونك خصني نزيد عليها حتى لا كونديكتيفيتي دو و ترو. دونك شنو هما الترو؟ مازال ما شرحت الترو. دونك فصارت معايا عندك واحد الالكترون، ياك عندك واحد الالكترون بحال هكا، واحد اولا واحد الطوموبيلات. دونك فصارت ان لي زيليكترون هما واحد الطوموبيلات. اوكي دابا تخيل معايا حيدتي واحد الطوموبيل، حيدتي مثلا واحد الطوموبيل في الوسط، حيدتي هادي شنو غادي يوقع؟ هادو غادي يتزادوا للقدام، واحد غادي يشد البلاصه ديال الاخر. دونك الا طلقتي هذا الفيديو هذا مثلا، تخيل معايا انت حيدتي هذا هكا، دونك هذا غادي ينقز البلاصه ديال هذا، هذا ينقز البلاصه ديال. دونك شنو غادي تلقى؟ شنو غادي يبان لك الا نقز هذا البلاصه لهنا؟ شنو غادي تجيني هكا؟ عاوتاني هذا ينقز البلاصه ديال هذا، غتجيني هكا. عاوتاني هذا ينقز البلاصه هكا، غادي تجيني هكا. دونك شنو كتلاحظوا؟ الديبلاسمون ديال الالكترون كيمشي في هذا الاتجاه، ولكن كاين واحد الحاجه بحال اللي كديبلاصا في هذا الاتجاه، هو هذا لو فيد هذا الترو هذا. دونك هذا هو الترو. اوكي دونك الترو هو المونك ديال الالكترون، يعني الا كان الالكترون كيديبلاصاو في هذا الاتجاه، لي ترو كيديبلاصاو في هذا الاتجاه هذا. اوكي دونك هذا هو التعريف ديال الترو، هو لابسونس ديال الالكترون. بيان سور هاد لابسونس ديال الالكترون تقدر تقول لي بويسك سي مثلا واحد لاكون في الكريستال، دونك ماشي شارجي. مي لا تيوري كتقول لي هاد لي ترو حنا حطيناه كوم موديل وفسروا لي بزاف ديال الحوايج. ما عرفتش واش لا تيوري كوانتيك عطات شي حاجه لهاد الترو هذا، مي اللي كنعرف بان كاين واحد لا فونكسيون دون حتى هي اسوسيي لي ترو. اوكي دونك هاد لي ترو راهم شي حاجه اللي هي فيزيك، يعني ماشي غير موديل. اوكي دونك الالكترون فاش كيخلي بلاصتو كيخلي واحد المكان فارغ، وهذاك المكان فارغ ما يمكنليش نقول بحال ما كاين والو، مي كنقول بان حتى هو كيكونتريبي في لا كونديكتيفيتي، كيكونتريبي في لا ريزيستيفيتي. دونك حتى هو عنده واحد المكانه هامه في الفيزيك، يعني راه ماشي غير موديل حطيناه باش نفسرو. اوكي دونك شنو بغيت نقول؟ وي لا بغينا نجبدو بيان سور لا دونسيتي، كي درنا عرفنا بان عندي دي ترو في واحد السيمي كوندكتور. لي فيرول هو اللي عطاني هاد السيمي كوندكتور، حيت كنعرفو مثلا لا ريزيستونس اول الا كان عندي غير لي il dépend مثلا ب 1 sur n الا باقي كنعقل. دونك بويسك 1 sur n هو لو نومبر ديليكترون ديما بوزيتيف، فيه واحد الاو، دونك فيه واحد لا شارج ديال لي زيليكترون وعاد الان واقيلا جو بونس ان كيو. دونك الا كانت مثلا ناقص، دونك حنا نخلي واحد ناقص. دونك الا كانت لا كونديكتيفيتي غير بار لي ترو، غير بار لي زيليكترون، يعني كيو غادي تكون نيجاتيف، ضربها في الموان تعطيك بوزيتيف، يعني خصك توقع ديما خصها تكون بوزيتيف. هادشي الا كانوا عندك غير لي زيليكترون في السيمي كوندكتور ديال. مي ليكسبيريونس بينات بان تقدر تكون نيجاتيف. يعني باش نفسر هذه نيجاتيف، يعني عندي شي حاجه في الكريستال اللي هي عندها دي شارج بوزيتيف، يعني باش تعطيك هذه نيجاتيف خصك تكون بوزيتيف. اوكي دونك من هنا هذه بحال اللي قلتي لا ديمونستراسيون اكسبيريمونطال بان كاينه شي حاجه سميتها ليترون. اوكي يعني حتى الفراغ، البلاصه الخاويه ديال الالكترون راه عندها ان سونس فيزيك، يعني راه ماشي شي حاجه ما عندهاش سونس فيزيك. واللي كيبين لي بان عندها ان سونس فيزيك هي لا غولاسيون ديال السيغما، حيت السيغما كديبوندي حتى بهذا لو نومبر ديال لي ترو اللي عندك في الكريستال. اوكي دونك هذه هي تيوري. دونك بوغ ان سيمي كوندكتور، دونك نسيت كاين عاوتاني واحد النوع ما هضرناش عليهم، دونك هما لي سيمي كوندكتور انترانسيك، يعني ما فيهمش دوباج نون دوبي. فهاد لي سيمي كوندكتور انترانسيك كيكون لو نيفو د فيرمي كيكون في الوسط ديال الانرجي د كاب. اوكي دونك اكزامبل ديال سيمي كوندكتور بينير هو الغاز جي ا اس او لا جي ا ان. دونك هاد جي ا ان اغلبيه الناس دابا راه خدامين في الالكترونيك دو بويسونس. دونك الكترونيك دو بويسونس علاش كيخدموا في الكترونيك دو بويسونس؟ حيت الانرجي د كاب ديالو كبيره بزاف،
puisque l'énergie ديال الكاب كبيره بزاف يعني il est résistif à la température à l'augmentation de température يعني كنحتاجوه بزاف l'électronique de puissance يعني بيه باش كنخدموا les transistors في l'électronique de puissance. اوكي الغاز ما عنديش عليه بزاف ديال المعلومات. اوكي دونك لا بوند دينيرجي دي سيمي كوندكتور دونك هذه اللي فسرت قبيلات بان الا خديت النيفو دينيرجي ديال واحد لاطوم كنعرفوا بان الانرجي ديالها هي موان او زيرو على ان كاري. اوكي و ان كتفاري ما بين واحد حتى لانفيني يعني موان او زيرو على واحد موان او زيرو على 4 وانت غادي او زيرو هي 13.6 ولا ناقص 13.6 على حسب كل واحد شنو كيدير. لاتوم ا دو الكترون دونك هنا كنخدموا لا ميكانيك كوانتيك. l'état d'un électron est caractérisé par 4 nombres quantiques donc بحال اللي قلتي عندك واحد الالكترون الالكترون بطاقه التعريف ديالو الا بغيت نعرف لي بروبريتي ديال الالكترون كاملين. فاش كنقول لي بروبريتي كنقصد السبين الانرجي ديالو البوزيشن مومنتوم ديالو دونك الا بغيت نعرفهم خصني نعرف غير واحد الربعه ديال الاعداد. هاد الربعه هاد لي نومبر كوانتيك جاوني كما قلت لكم من لا فيزيك كوانتيك يعني اس كيعطيني السبين ديالو واش طالع للفوق ولا لتحت ال كتعطيني يونيتي على المغنيتيزم هي والام ال وان هو لو نومبر برينسيبال كوانتيك. اوكي دونك هذا هو اللي يعطيني لو نومبر دوربيتال. دونك ما عرفتوش ضروري تكون قريتو لاتوميستيك دونك قريتو لا نوسيون ديال لوربيتال هي لا جيومتري او لا probabilité l'espace tel que la probabilité est égale à je pense 90% de trouver l'électron في واحد لا زون. دونك عندك واحد لا زون لا l'orbital atomique هي لا زون اللي لا probabilité باش نلقى فيها ان الكترون كتكون كبيره بزاف. دونك عقلوا على هذه اوربيتال و l'orbital اللي كاركتيريزي بواحد بسي دونك فونكسيون دون هي اللي كتعطيني هاد l'orbital هذه. دونك عندي دي ريغل دو سيليكسيون يعني عندي علاقات ما بين هاد الان والال والام والاس يعني ماشي اربيترير. مثلا كان عندك اس اي عنده 14 الكترون دونك يمكن لك تفرقهم على دي زوربيتال اتوميك الاس بي والدي. دونك انا غادي نوصل غير حتى لهنا. هذه هي لا كوش دو فالونس وهذه دونك هذه هي لا كوش دو فالونس هي الكوش التاليه هي الكوش وهادو كيتسموا لي زيليكترون دو كور يعني هادو اللي ما كيديروش ما كيرياجوش مع الميليو اكستيريور. دونك هاد لي زيليكترون اللي على برا هما اللي كيرياجيو يعني هما اللي كيديروا التفاعلات ما بين لي زاتوم دونك كنسميهم لي زيليكترون دو فالونس. اوكي donc la bande de valence il y a la dernière bande totalement remplie. La bande qui vient juste en dessous s'appelle la bande de conduction. Je pense انا غلطت هنايا ماشي اللي عارف انا هادو كيتسموا لي زيليكترون دو فالونس. هنا كيهضروا على لا بوند دو فالونس. مثلا هنا عندي 3 بي وهنا عندي 3 اس دونك هنايا هادي غنسميها لا بوند دو فالونس حيت هادي ما عندها حتى علاقه مع لا كونديكسيون. وهاد لا ريجيون التاليه غادي نسميها لا بوند دو كونديكسيون qui vient juste en dessous. اوكي دونك حيت هادو توتالمون رومبلي دونك هادشي كامل راه رومبلي يعني هاد اس كنعرفوا بان اس كيهز غير جوج ديال الالكترون و بي كيهز 6 ديال لي زيليكترون. دونك لا بوند دو كونديكسيون دونك هادي بالنسبه للموديل ديال اناتوم دونك الا خديتي بزاف ديال لي زاتوم دونك غادي يعطيك لا بوند او لا ستركتور دو بوند اللي هضرنا عليها قبيلات سوا فيد سوا بارتيالمون رومبلي. دونك هادي هي الكاركتيرستيك ديال لا بوند دو فالونس تقدر تكون عامره تقدر تكون شويه ما عامراش بزاف. دونك الا خديتي المينيموم ديال لا بوند دو كونديكسيون و الماكسيموم ديال لا بوند دو فالونس درتي او سي ناقص او في يعطيك بيان سور لينيرجي دو غاب. بوغ ان ميتال لا بوند دو كونديكسيون اي بارتيالمون رومبلي. عقلوا على هادي يعني كيكون عندك لي زيليكترون ليبر بزاف يعني واخا كيكون عندك لي ديما كونديكتور عليها ديما كونديكتور حيت عندك ديجا انت عندك دي زيليكترون يعني ما عندكش انرجي دو غاب. الانرجي دو غاب ما كايناش. اوكي يعني راه عندك دي زيليكترون يعني راه ديما كيكوندوي ليليكتريسيتي. Dans un semi-conducteur ou dans l'isolant donc la bande de conduction est vide كتكون vide. بالنسبه لليزولون لا بوند دو لينيرجي دو غاب كتكون كبر من 6 الكتروفولت. دونك اي ماتيريو عنده لينيرجي دو غاب اي سوبيريور ا 6 الكتروفولت دونك كيتسمى ايزولون. وبالنسبه لي سيمي كوندكتور كتكون ما بين 1 و 3 دونك 1 و 3 كنسميه ان سيمي كوندكتور. اوكي تقدر تكون وصلوا حتى 4 دونك مكاينش مشكل هنايا. التي تيغال زيرو ليزولون لي سيمي كوندكتور كما قلت لكم كيكون ايزولون. علاش؟ في الحاله الوحيده الا كنا كنهضروا على لي سيمي كوندكتور نون ديجينيري
دونك هنا نديروها بين قوسين بان راني كنهضر على سيمي كونديكتور لي نون ديجينيري. الا كان ديجينيري راه في تي تيكال زيرو راه كيدوز الالكترون ولا كيدوز الالكتريسيتي. اوكي lorsqu'on chauffe électron il passe de bande de valence vers la bande de conduction. هذه باينه. دونك الا شوفيتي واحد الالكترون يعني كتعطيه واحد الانرجي، دونك الا هذيك الانرجي تيرميك اللي عطيتيه وصلتيها للانرجي د كاب او كبر من الانرجي د كاب، يعني يمكن لك تجيب الكترون من هنا ودوزو لهنا. اوكي دونك اكزامبل هنا عندي اس اي او 2 اللي هو الرمله بيان سور، اس او 2 هو الصابل. هنا ما عرفتش شنو بغا يقول هنايا. جو بونس هذا هو البروسيدي باش يقادو السيليسيوم. دونك كنعرفوا بان كيكون عندي الصابل يعني اس اي او 2 يعني خصني نحيد هاد لاطوم د او 2. باش نحيد هاد لاطوم د او 2 كنزيد الكربون وكنشوفي بزاف باش نكاسي لا ليزون ما بين اس اي وما بين الاكسجين، وهاد ليزون او 2 كتمشي للكربون دونك كتعطيني سي او 2 بلس سيليسيوم. دونك هذه هي الميثود باش كنلقاو كنخرجوا السيليسيوم. دابا الا هضرنا على لي سيمي كونديكتور اكسترانسيك قلنا هما لي سيمي كونديكتور دوبي. عندي دو تيب دو دوباج، يا اما لو دوباج ان او لو دوباج بي. دوباج ان كندوبي مثلا السيليسيوم باغ لو فوسفور اللي هو ابارتيان لا 5 كولون، يعني كيكون عنده ان الكترون زايد. يعني فاش تخيل دابا عندك السيليسيوم عنده 4 ديال لي ليزون، يعني عنده هنا الكترون، هنا الكترون، هنا الكترون مع سيليسيوم واحد اخر، سيليسيوم واحد اخر، سيليسيوم هنا، سيليسيوم. دابا تفترض معايا تحيد السيليسيوم وغادي تدخل الفوسفور. اوكي الفوسفور عنده 5، يعني غادي يدير مثلا بي عنده 5 قلنا. اوكي دونك شنو غادي يدير ليزون مع السيليسيوم، 4 لي ليزون مع السيليسيوم، مي غادي يبقى له واحد الالكترون شايط ما غاديش يدير الكترون. دونك هذا كيتسمى دوباج ان، يعني غادي يبقى له الكترون شايط، يعني دوباج ان. تخيل دابا عاوتاني العكس، درت واحد اليمون من التخوازيام كولون ديال الطابلو بيريوديك، يعني مثلا البور. دونك البور كنعرف عنده 3 ديال الليزون، يعني كيدير غير 3. تخيل معايا ها الليزون الاولى، ها الليزون الثانيه، ها الليزون الثالثه. دونك غادي يدير هنا السيليسيوم، هذا غادي يتلاصق مع السيليسيوم، هذا مع السيليسيوم، مي هنا قلنا ما كاين والو هنايا، والسيليسيوم خص يدير 4. كنعرفوا ان السيليسيوم خصو ضروري يدير 4. دونك هذا خصو يدير هكا، خصو يدير 4. دونك شنو غادي يشيط هنا؟ غادي يشيط واحد الفارغ، واحد تخو قلنا عنده دي بروبريتي فيزيك. دونك هذا كيتسمى دوباج بي او لا دوباج بار لي تخو، يعني غادي يكون عندك لي تخو بزاف اكثر من دوباج ان، غادي يكون عندك لي زيليكترون بزاف. دونك هادشي اللي قلنا هنايا. دونك هذا هو دوباج ان. Ce semi-conducteur ne peut pas conduire car on n'a pas une vacante pour que l'électron la remplit. Ouais. دونك قال لك هنايا بويسك عندي هنا الكترون شايط، دونك باش يديبلاصا الالكترون خصو بيان سور خصو دي ترو. فين يديبلاصا؟ مثلا كانت هنا ترو خصو يديبلاصا لهاد الترو. اوكي الالكترون اللي هنايا مثلا خصو يجي لهاد الترو اللي خلى هذا. دونك ها هو عندي ان كورون الكتريك. دونك بويسك هنايا ما عندوش البلاصه فين يديبلاصا، دونك ما غاديش يكون عندك كورون، يعني لا موبيليتي غادي تكون صغيره بزاف بالنسبه لي زيليكترون. ها كيهضر عشان الدوباج بي. دونك فهمتوا الدوباج بي. دونك فاش غادي ندوبي، دونك ما هضرتش على ستركتور دو بون شنو كيوقع في الدوباج ان وشنو كيوقع في الدوباج بي. دونك هنا قلنا لا بون دو كونديكسيون، هنا لا بون دو فالونس. دونك الا دوبيت ان لو نيفو فيرمي هذا في الانترانسيك، دونك غادي نسميه او اف اي. الا درت الدوباج ان شنو لو نيفو فيرمي غادي يجي لي لهنا. دونك هذا هو او اف ان. ولا درت دوباج بي لو نيفو فيرمي غادي يقرب لي لا بون دو فالونس، غادي نسميه او اف بي. اوكي دونك هذا هو الفرق ما بين دوباج ان وما بين دوباج بي. يعني شنو كيوقع للنيفو فيرمي فاش كدير دوباج ان ولا دوباج بي. déplacement des électrons dans un semi-conducteur. ok donc كنعرفوا بان لا فورس دونك الا بغيت نديبلاسي لي زيليكترون دونك بيان سور خصني نطبق ان شون الكتريك، يعني خصني نطبق واحد البوتونسييل في. كنعرفوا بان في عندها علاقه مع لو شون الكتريك او تيغال موان غراد في.
دونك الا طبقتي ان شون الكتريك كنعرفوا بان لي زيليكترون ils se déplacent العكس ديال لو شون الكتريك، يعني غادي ديبلاصاو هكا ولي ترو غادي يمشيو هكا. اوكي دونك الا بغيت نعرف لا دونسيتي دو كورون كنعرفوا بان جي كتساوي ناقص كيو ان في. اوكي دونك هذه هي لا دونسيتي دو كورون، يعني الفيكتور دونسيتي دو كورون. وكنعرفوا بان في ايتيغال ار اي بيان سور الا كان عندك ريزيستانس، يعني كيتصرف بحال ريزيستانس. هنا دونك هادشي مكاين والو هنايا. دونك هنا غادي نهضروا على لي موديل. دونك هنايا كنعرفوا بان لا فورس ايتيغال ا موان كيو او. لا فورس هي ام دي في على دي تي، دونك انا طبقنا البروميير لوا دو نيوتن ايتيغال لا فورس ايتيغال موان كيو او. دونك الا بغيت نخرج لا فيتاس ديال لي زيليكترون غادي ندير لانتيغرال. هنا لانتيغرال هنا تجيني شي حاجه بحال هكا. اوكي يعني الفيتاس غادا وكتزاد مع لو طون. دونك دابا غادي نهضروا على لو موديل دو درود. دونك شنو كيقول لنا لو موديل دو درود؟ كيقول لنا بان لو موفمون ديال الالكترون اي ان موفمون يونيفورميمون اكسيليري بريزي بار دي شوك. يعني الالكترون غادي يتزاد مي كاين واحد لي شوك، غادي يوقع واحد الشوك ما بين كو سوسوا ما بين الكترون مع الكترون، او لا الكترون مع امبورتي ولا ديفو او لا اتوم. دونك شنو غادي يدير؟ غادي انولي لا فيتاس ديالها تولي نول، عاوتاني غادي تاكسيليرا، عاوتاني غيضرب في شي حاجه وغادي تولي لا فيتاس ديالو نول وهي غاديه. دونك هذا كيتسمى لو موديل دو درود. اوكي دونك هاد لي شوك عندهم ان طون اللي هو كاركتيرستيك غادي نسميوه تي اي. لا فيتاس موين ديال الالكترون غادي تكون هي لا موين على هاد تي اي هذا، وغادي نسميه بان هاد لا موين ديال تي اي هو هاد لا كونستانت طو. والعلاقه ما بين طو دونك هنا كما شفتوا في كتساوي موان كيو على ام فوا طو. دونك في كتساوي موان كيو طو على ام فوا لو شون الكتريك. وشنو كنعرفوا العلاقه؟ قلنا بان لا فيتاس هي نو او. اوكي دونك لا موبيليتي هي موان كيو طو فوا ام، او لا كيو طو فوا ام على حساب سين. دونك هنايا وبالنسبه لي ترو يعني تبدل غير لا ماس ديال لي زيليكترون باغ لا ماس دي ترو، غادي تلقى لو طون كاركتيرستيك. ولا ماس هنايا راه ماشي لا ماس ريال ديال ترو، مي كتسمى اون ماس اللي هي افيكتيف. اوكي علاش افيكتيف؟ مثلا فاش كتحط الكترون فواحد البوتونسيال اولا فواحد لو شون الكتريك، راه لا ماس ديالو ما كتبقاش بحال الا حطيتيه في لو فيد. اوكي بحال دابا نفترضوا بان عندك حجره، عندك واحد الماء، هذا هو الماء، واحد البير غرق. دونك تفترض معايا واحد لا ماس ديال الحجره عندها 1 كيلوغرام. هاد 1 كيلوغرام حطيتيها في وسط الماء، في وسط هاد الماء، وهزيتيها هنايا، فعاود ما تهزها هنايا، ما تهزها هنايا. شنو كتلاحظ؟ الا هزيتيها هنايا غادي تحس ب 1 كيلوغرام، يعني تحس بها ثقيله، مي الا هزيتيها من تحت الماء غادي تجيك خفيفه. دونك هاد ليدي هادي بحال الا حطيتي واحد الالكترون في واحد لو شون الكتريك، حطيتي في واحد لو شون الكتريك اللي هو كيمثل لي هنايا هو الماء، ولا ماس هي لو ترو. يعني هاد لا ماس اللي في لو شون الكتريك ما غاديش نسميها اون ماس ريال، مي نسميها اون ماس اللي هي افيكتيف، يعني لو ماس اللي هي كاينه في الفري الا حطيتي. دونك فوقاش كنهضر على لا ماس افيكتيف هي فاش كتحط مثلا شي حاجه في واحد لو شون. اوكي دونك هذه غير ايدي باش تفهموا شنو هي لا ماس افيكتيف ديال لي ترو ولا ماس افيكتيف ديال لي زيليكترون، يعني ماشي بحال لا ماس في لو فيد. اوكي دونك هادشي اللي كاين. دونك هذه هي لا ماس ديال الالكترون في الفيد 19 ناقص 32. فاش تحسبوها تلقاو بان لا ماس افيكتيف ماشي هي نفس لا ماس في لو سيمي كوندكتور. دونك نتلاقاو فيديو واحد اخر. تشاو تشاو.